سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحه جيده. مرحبا بكم في قناه وصفات صفوان. اليوم غنقدم لكم جوج نتاع لي صوص. الاولى لاصوص ديال بيتزا، والثانيه لاصوص اللي غادي نقدروا نستعملوها في قطنيه، نقدروا نستعملوها في لي بات. هي نقدروا نحتفظوا بها حتى في المجمد، كتبقى مده طويله. ما نطولش عليكم، نوريكم الطريقه. هنايا عندنا قشور مطيشه، انا كنت استعملتها ديجا. اي نهار استعملتي مطيشه في لاصوص، حكيتي مطيشه ولا في شلاضه، قشرتي مطيشه، كتجمعي دوك القشور كديرهم في بلاستيكه وكتحطيهم في المجمد. انا اليوم جمعت واحد الكميه ونقسمها على جوج. الكميه الاولى غادي ندير لاصوص بوحدها مطيشه، غنديرها في الطابه وغادي نضيف عليها كاس الماء ونخليها طيب واحد 5 دقائق فوق العافيه. بالنسبه للاصوص الثانيه غادي نصاوب لاصوص بيتزا. كما كتشوفوا عندنا قشور مطيشه كما اللي قلت لكم كان ديجا في الفريغو. نستعملوا معها بصله اللي هي مشلطه، نستعمل معها التوابل. عندنا هنا التحميره، الملحه، سكينجبير، البزار، شويه الخرقوم. عندنا معلقه كبيره ديال مطيشه الحك، جوج فلفلات، وحده حمراء وحده خضراء، اي فلفله كانت عندك ماشي مشكل تكون حمراء ولا خضراء. عندي قزبور ومعدنوس، انا كنطحنهم نديرهم في بواطه. شويه الزيت النباتيه وشويه زيت البلديه. هنايا عندنا ورق الغار اللي هو ورق سيدنا موسى، وشويه الزعتر، وواحد الكاس الماء. بسم الله، غادي نبداو في التحضير. غادي ناخدو كوكوط وغنديرو فيها مطيشه، غادي نزيدو التوابل، شويه الماء، نضيفو البصله، بصله وحده مشلضه، معلقه كبيره ديال مطيشه الحك، فلفله، معلقه ديال القزبور معدنوس اللي هما مطحونين ولا مقطعين. عندنا هنا ورق الغار اللي هو ورق سيدنا موسى، وشويه الزعتر. نضيفو شويه زيت المائده وشويه زيت البلديه. صافي نسدو الكوكوط ديالنا ونخليوها طيب واحد ربع ساعه. من بعد غادي نطحنوها. هذه المطيشه الاولى اللي درنا، مطيشه عاديه بوحدها بلا توابل، نخليتها حتى بردات بالماء ديالها. غادي نطحنها مزيان في الميكسور. تطحن لينا مزيان. نتوما طحنت على هذا الشكل.
كنصفيوها في الصفايه، ضروري ما نصفيوها باش تحيد القشور ديال المطيشه ما يبقاولناش في لاصوص. من بعد ما كنصفيوها كتجي على هذا الشكل هذا. كنستعملوها في لي باط، في القطنيه. انا كنعملها في بواطه وكنديرها في المجمد على هذا الشكل هذا. نجيب بواطه صغيره وكنديرها في المجمد، كتصبر معايا مده طويله. وقت ما احتاجيتها كنجبدها. بالنسبه لاصوص الثاني ديال البيتزا، هي جات على هذا الشكل هذا. من بعد ما صفيناها انا بغيتها شويه تزيد تعقد، غنردها فوق البوطه. انا نحضروا لاباط بيتزا. عندي كاس نتاع العنبه ديال الفينو، 2 كيسان ديال الفورص، نص خماره حمراء، شويه زيت البلديه، عندنا شويه الزعتر، معلقه كبيره ديال الزبده، شويه الملح وشويه الابزار، عندنا شويه خميره الخبز مع شويه سنيده. بسم الله. نبداو العجن. نبداو بالفرص هو الاول. هنا كاس ديال الفينو، كاس العنبه، غنضيفو الملح والابزار، شويه ديال الزعتر نحكوه في يدينا، نخلطوا العناصر. عندنا شويه ديال خماره حمراء، معلقه الزبده، ومعلقه زيت الزيتون، معلقه كبيره. انا هنا درت 2 معالق صغار. صافي نبداو نجمعو في العناصر. من بعد غادي نضيفو خميره ديال الخبز مع شويه سنيده، نزيدو عليهم الماء دافي، ونبداو العجن. العجينه تتجمع لنا العجينه ديالنا. العجينه اللي غادي نحصلوا عليها خاصها تكون شويه رخوه، ما تكونش قاصحه. ومعليش واخا تلصق لكم في اليدين ماشي مشكل، اصلا خاصها تكون عندنا خفيفه. من بعد هي غتجمع بالزيت، ماشي ما غاديش تبقى كتلصق. ندلكوها مزيان. كما قلت لكم غتبقى العجينه خفيفه. غادي ناخدو شويه زيت البلديه، غادي ندهنوها باش ما تبقاش تلصق لينا. غادي نغطيوها
ونخليوها تسخمر. نتوما كتشوفوا من بعد ما خمرت العجينه نخدموها في سطح ديال المطبخ. نقسموا العجينه لجوج كويرات. انا غنخدم جوج بيتزات. ضروري ما نديرو شويه الفينو باش ما تلصقناش في السطح ديال العمل. هنا بالنسبه كل واحد والسمك اللي بغا ديال لاباط. كاين اللي كيبغيها شويه تكون غليظه، كاين اللي كيبغيها رقيقه. انا هنا غادي نستعملها رقيقه، داكشي غادي نستعمل دلاك باش يساعدني باش نورقها. كنبقاو ندورو في العجينه، نهزوها، بعد نديرو شويه ديال الفينو. كنبقاو مستمرين على هاد الطريقه هذه حتى كنحصلوا على السمك اللي بغينا. وضروري ما نقدوها من الجوانب باش تجي دائريه. صافي نبقاو مستمرين على هاد الطريقه هذه تنحصلوا على السمك اللي بغينا. من بعد كنديروها في اللاطه اللي تدخل الفرن. غادي نجيبو فرشات غنتكوها كامله باش ما تنفخش لينا في الفران لان فيها الخميره. بالنسبه اللي بغى يحتفظ بها في المجمد غادي طيبيها نص طيبه، تدخليها الفران غير من الفوق تطيب نص طيبه وتحيديها، ديريها في بلاستيك غذائي وتحتفظي بها في المجمد. انا غنطيبها هاد الساعه نيت، غادي ندير فيها ما غاديش نحتاج نطيبها نص طيبه. غادي نحط فوق من العناصر من بعد ما غادي هنا بالنسبه للتزيين انا غادي ندير هنا كفته مع شويه البصله ومعلقه د المعدنوس. وحده غندير فيها كفته وحده غندير فيها طون دمطيشه. هنا كما كتشوفوا لاصوص بيتزا اللي درنا هنا، خديت جوج بصلات درتهم على شكل طولي هما وجوج فلفلات وشويه زعتر وشويه الفرماج محكوك للتزيين. دابا غنبداو نحطوا العناصر ديالنا في البيتزا. نبداو بلاصوص طوماط، لاصوص اللي كنا وجدنا قبيله. غنديروها هي الاولى،
حتى كنغطيو السطح ديال البيتزا كامل. هاد لاصوص كتجي رائعه وغزاله في المذاق. غنضيفو البصله والفلفله اللي حنا شحرناهم في شويه الزيت وملحه والابزار. من بعد غادي نضيفو الكفته. اللي عنده الزيتون مقطع يقدر يديرو حتى هو، علاش لا، هو كيعطي واحد الطعم زوين للبيتزا. دابا غندخلوها الفران طيب من التحت، عاد نخرجوها نزيدو لها الفرماج والزعتر. بالنسبه لاصوص اللي بقات لنا هي ما كطيش، كنديروها في بواطه في قرع ديال الدجاج. نقدر نستعملوها في لي باط حتى هي كتجي رائعه. غنضيفو لها شويه زيت البلديه من الفوق. وغادي نسدوها مزيان، ندخلوها الثلاجه وقت ما بغيناها نستعملوها. هي كتصبر معنا سيمانه في الثلاجه. ها هو الشكل النهائي ديال البيتزا ديالنا بعد ما خرجت من الفران. نقطعوها، كتجي رائعه. نتمنى انكم تجربوها. وما تنساوش تدعموني في القناه ديالي بالإعجاب. ها هو الشكل النهائي، كتجي رقيقه وغزاله. اتمنى انكم تجربوها، والى وصفه اخرى ان شاء الله.